ب 20 جنيه يا بنات عملنا مكونات الماسك الطبيعيه اللي هيدي على الهيشان وهيعالج الشعر، ولو عندك قشره كمان هيعالجها ويخلي شعرك يطول بعد ما كان معكس، وكمان هيكون منظره او مظهره صحي. لو عايزين بقى تعرفوا ايه الوصفه دي تابعوا معايا الفيديو. لو بتعاني من تساقط شعرك، لو فروه راسك مش صحيه، قصيتي شعرك وعجز ومبقاش بيطول، بقالك اكتر من سنه شعرك ما بيطولش وبيقع، النهارده هعمل معاكي الوصفه اللي بجد هتكون سحر لعلاج شعرك. بنات كتير قوي قالوا لي عاوزين وصفات كويسه للشعر، انت مهتمه بس بالبشره، فانا النهارده بقى هعمل معاكم الوصفه اللي هتجيب من الاخر. مكونات الوصفه بسيطه جدا. اول حاجه هنروح عند العطار هنجيب من عنده صدر مطحون، لو انت مش لقيتيه مطحون وعاوزه تجيبيه ورق وتطحنيه انت بنفسك في الكبه عادي جدا جيبيه. الصدر بقى بيعمل ايه؟ مميز جدا للشعر، بيعالج الشعر الخفيف وبيطول الشعر وبيعالج الفروه بتاعه الراس. هعمل ايه بقى؟ هاخد معلقتين من الصدر، انا جايبه الحبه دول من عند عطار ب5 جنيه وسايبهم في الكيسه كده علشان تشوفوا الشكل بتاعهم. هتاخدي بقى حبه على حسب طول شعرك، لو شعرك تقيل حطي 4 أو 5 معالق، لو شعرك قصير او مش طويل حطي معلقتين، كل واحده تقدر الكميه اللي هي عاوزاها. بعد كده هعمل ايه؟ هجيب طبق فاضي زي ما انتم شايفين كده، هجيب عصبه الروزماري، وانا اتكلمت معاكم قبل كده عن عصبه الروزماري وقلت لكم قد ايه العشبه دي حلوه جدا في تطويل الشعر وبتديله لمعان وحيويه، وكل دلوقتي منتجات الشعر تقريبا بقى بيدخل فيهم الروزماري. وهعمل ايه كمان؟ هجيب حبه البركه، وبرده انا قلت لكم قبل كده قد ايه حبه البركه مفيده، وزي ما انتم شايفين انا جايبه اكياس كل كيسه فيها ب5 جنيه، يعني الوصفه مش مكلفه خالص. احط بقى حبه من حبه البركه كمان، يبقى كده معانا الروزماري على حبه البركه، وكمان هجيب معانا القرنفل المسمار، تمام؟ هحط حبه كمان من القرنفل المسمار واحطهم كده كلهم على بعض، وبعدين هقوم حاطه عليهم شويه من الميه المغليه. المفروض يا بنات بعد ما احط عليهم شويه من الميه المغليه اسيبهم يتنقعوا مع بعض يوم كامل علشان ينزلوا كل المواد الفعاله بتاعتهم. بعد بقى ما يمر 24 ساعه هنعمل ايه بقى؟ هناخد الميه اللي احنا نقعنا فيها المكونات بتاعتنا، وكمان هنزود عليهم الخلطه السحريه بتاعت الشعر اللي عملتها في الفيديو اللي قبل ده، اللي هي عباره عن بذور الكتان على الزيوت الطبيعيه للشعر، ادخلوا شوفوها. هاخد بقى حبه من الخلطه السحريه بتاعتنا واحط على الصدر واقلب وافضل اقلب كده، وكمان هاخد حبه من الاعشاب اللي انا قلتها بس تكون متصفيه، وهفضل انزل شويه شويه كده على الخلطه بتاعتنا وهفضل اقلب. طيب الصدر بقى اللي انا جايباه يا بنات نسيت اقول لكم ان انا حطت عليه كمان عشبتين، العشبتين دول مهمين جدا جدا للشعر، هي عشبه الامله وعشبه المورينجا. انت بتروحي عند العطار تقولي له عاوزه عشبه الامله وعشبه المورينجا والصدر، هو بيديكي الاعشاب دي بتخلطيها مع بعض زي ما انت شايفه كده، وعلى حسب طول شعرك. انا هنا عامله كميه قليله لان انا في المركز مش هستفاد بيها، لكن انا بوريكم اهو زي ما انتم شايفين، وعلى حسب طول شعركم بتحطوها. بنعمل ايه بقى يا بنات؟ بنلبس كده جوانتي في ايدينا ونبل شعرنا الاول نخليه مندي، بعد كده بنبدا ناخد الماسك ده ونحطه على شعرنا، نخلي كل حته في شعرنا يوصل فيها الاعشاب والخلطه اللي انا عاملاها معاكم دي، وسيبوها لمده ساعتين. بعد كده اغسلوا شعركم. لو عندك قشره في شعرك زودي على المكونات دي زيت النعناع، زيت النعناع مع الصدر يا بنات بجد هيقضيلك على القشره وهيخلي فروتك صحيه من اول استخدام. لو الوصفه عجبتكم وعملتوا الخلطه وجابت معاكم النتيجه ما تنسوش تعملوا لايك وشير بالفيديو. كانت معاكم آلاء جمال، اخصائي علاج للبشره والشعر، مع السلامه.